فيما يخص أحمد الفهد وبلاغ الكويت، هذا أمر يعني أحمد الفهد، والأمور يعني اعتذاره من غير اعتذار هذا أمور خاصة فيه وخاصة في الأطراف المتصارعة. إنما يعنينا وفي حركة العمل الشعبي، وأعتقد ويشاركنا هذا الرأي كثير من إخواننا في المعارضة، أن هذا الأمر السلطات الثلاث يعني قالت في هذا الموضوع رأي، لذلك احنا نرى تكليف مؤسسة دولية موثوق فيها للتحقق من الموضوع. أما ما يخص أحمد الفهد واعتذار، هذا الأمر لا يعنينا بشيء، لا من قريب ولا من بعيد.